بخير. مزيان، بخير، لاباس، بخير، على خير، الله يبارك فيكم. خير موح، مرحبا، كلشي بخير. السيد قال مول الشهر حاج مصطفى بوشاري الحاج حمد. كلشي مزيان، سلام حميد. حسن، مرحبا، لاباس؟ سي مشارك نائب برلماني ان شاء الله، ان شاء الله يا سيدنا ربي. شكرا السي الحاس. على كل حال احنا سعداء باش نكونوا ان شاء الله جماعة ديال ويجان، وبالاخص نهار السوق السبت ديال ويجان، وتيبان على انه الناس تيتجاوبوا مع التغيير، وبالتالي ان الاطلاع ديالهم على البرنامج اللي هو برنامج ديال الانتخابي ديال حزب الاصالة والمعاصرة، برنامج طموح، وهذا هو السبب ديال هذا التجاوب اللي تنلاحظوه. ونتمناو ان شاء الله الخير لهذه البلاد، لانه البلاد بغات التغيير، والبلاد كذلك الوطن يطلب التغيير ويطلب الرفاهية والعيش الكريم لجميع المواطنات والمواطنين بسائر ربوع المملكة السعيدة. شكرا.